كيفاش وقع ذاك ال contact تاع الصمد الاولاني بعدا؟ كيفاش تتواصلوا معاك هما؟ les FAF في جديده سيدي، ثلاث الماتش الاخرين ما لعبتش مع جديدة في البطوله. كانت جات عندي هلال السوداني، جاو باش ياخذوني من عند جديده، و déjà هضرنا مع الرئيس، قال لي صافي مرحبا وداكشي. صافي الناس جاو، مشيت عنده الفيلا ديالو، كندق عليه ما كيحلش ليا. ما كيجاوبش. اه، بقيت كندق كندق، زعما مشينا تغديت انا وياه، ما رجعنا عنده في العشيه، كنعيط له في التليفون ما كيجاوبش. في العشية وانا يتخرج عندي مرتو، قالت لي راه ما كاينش وداك الشيء هادي. صافي وانا تما مشيت بحالاتي. العرض الهلال السوداني حتى هو مشى؟ حتى هو مشى. بوردو والوكره القطري والهلال السوداني. والهلال السوداني مشاو ليا بثلاثه. وحاجه اخرى، في 2007 كنت غادي نمشي لجنوب افريقيا، سان داونز. هادو كان خو ابراهيم هو اللي وصلني، كان هو الشيفور ديال اوسكار. كلشي عارف القضيه، تا هو راه عارفها. كان داني وتا طلعت للطياره وبركت وغادي، وكان اول ماتش غادي نلعب match amical، كانوا لاعبين مع FC برشلونه. كانوا لاعبين ماتش، كانوا عاطيني 10 دقائق. اللي هي في جنوب افريقيا. من هنا غادي نمشي، غنوصل، غنتريني معاهم، غندخل في 10 دقائق في الاخر باش يشوفوني. صافي ونتمنى سنين معاهم. كان اوسكار هو اللي دخل ليا في هاد، ولكن اللحظة اللي بارك انايا باش غادي نمشي وداكشي، جا عندي واحد الطياره، قال لي لا، راه جنوب افريقيا فيها الحرب وفيها فهمتي القتيله تما. خلعني صافي، تخلع صافي ونرجع. كاين حتى حاجة من هادشي؟ اه، وراه ما كاين والو، مشيت كل ربي كان العقل صغير. هذيك وقتها 2007 ما كاين حتى شي حاجه، الامور كانت. آه والله العظيم ما نكذب عليك بالله. قال لي خاصك دير l'escale في ميريكان وغتلف تما المهم شي هضره اللي ما كانش العقل ديال ما دابا. كانش العقل ديال دابا. كنتي باقي صغير شويه. ما يمكنش الناس غتمشي عند الناس غيقتلوك وغادي. شو دابا شحال les offres عبد الصمد؟ غير هاد شوية الهضره، شحال les offres مشاو؟ ربما شي حاجة اخرى باقا. لا، هاد اللي باقي ما قالوش لك. هاد الشيء غير اللي عرفتي انت. هذا اللي عرفت انا، هادشي خصك. هاد العروض اللي كيجيو.